هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف. في هذا الدليل التقني سنقوم بشرح كيفية استبدال بطارية لوحة المفاتيح لجهاز سير فيسبوك خطوة بخطوة. إذا كنت تواجه مشاكل في أداء لوحة المفاتيح أو لاحظت انخفاضا كبيرا في عمر البطارية، فقد يكون الوقت قد حان لاستبدال البطارية. الخطوة 1: التشخيص المجاني. ابدأ بتشخيص المشكلة. يمكنك زيارة أحد مراكز الخدمة المعتمدة أو استخدام أدوات التشخيص المتاحة على الإنترنت. إذا تأكدت من أن المشكلة تتعلق بالبطارية، يمكنك الانتقال إلى الخطوة التالية. الخطوة 2: التحضير للأدوات. ستحتاج إلى بعض الأدوات الأساسية مثل مفك براغي صغير، أداة فتح، وملقط. تأكد من أن لديك مساحة عمل نظيفة ومنظمة. الخطوة 3: فصل الجهاز. قبل البدء، تأكد من فصل جهاز سير فيسبوك عن أي مصدر طاقة. قم بإيقاف تشغيل الجهاز تماما لتجنب أي مشاكل أثناء عملية الاستبدال. الخطوة 4: فتح الغلاف. باستخدام أداة الفتح، ابدأ في فتح الغلاف الخارجي للجهاز. كن حذرا عند فتحه حتى لا تتسبب في تلف أي من المكونات الداخلية. تأكد من فتحه بلطف وبدون استخدام القوة المفرطة. الخطوة 5: استبدال البطارية. بعد فتح الغلاف، ستتمكن من رؤية البطارية. قم بفك البراغي التي تثبت البطارية في مكانها باستخدام مفك البراغي. بعد فك البراغي، اسحب البطارية برفق من مكانها. الآن، قم بإدخال البطارية الجديدة في المكان المخصص لها وتأكد من تثبيتها بشكل جيد. أعد تركيب البراغي لتأمين البطارية الجديدة. الخطوة 6: إعادة تجميع الجهاز. بعد استبدال البطارية، قم بإعادة تجميع الجهاز بعناية. تأكد من أن جميع الأجزاء متصلة بشكل صحيح قبل إغلاق الغلاف. الخطوة 7: تقدير التكلفة قبل الإصلاح. إذا كنت غير متأكد من القيام بهذا الأمر بنفسك، يمكنك الاستفادة من خدماتنا التي تشمل التشخيص المجاني وخدمة الاستلام من المنزل. بعد التشخيص، سنقوم بتقدير تكلفة الإصلاح قبل البدء في أي عمل. نحن نلتزم بتوفير أسعار تنافسية وخدمة عالية الجودة. هذا هو كل ما تحتاجه لاستبدال بطارية لوحة المفاتيح لجهاز سير فيسبوك. إذا كان لديك أي استفسارات إضافية، فلا تتردد في التواصل معنا للحصول على المساعدة. هل يحتاج جهازك إلى إصلاح؟ نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل. نستلم الجهاز من باب منزلك ونعيده إليك بعد الانتهاء. قبل الإصلاح نرسل لك تقدير التكلفة ونبدأ العمل فقط بعد موافقتك. خدمة بسيطة وشفافة واحترافية. الرابط موجود في الوصف.